هاتشي هاتشي. لا ما ينفعش كده غلط. غصب عني. غصب عنك يا عم، كم مرة تعملها؟ معلش. ايوه بيوصل يزعل ازاي؟ في نفسك بقى، ما ينفعش تزعل الراجل عندنا بقى. عبده مناديل يا عم غصب مين عني. يعني تدفع عليها عندكم؟ حقك عليا يا رب. هو مش قصدي بيدفع عليك. اديله مناديل. خلاص بقى. هاتشي. كده ما ينفعش. كده ما ينفعش. طب ايه اللي حصل؟ عبده هات مناديل. هات مناديل. المناديل ايه؟ هات ايه اللي مناديل. حصل؟ بيدفع عليها طلب منديل. اهو منديل اهو منديل اهو منديل اهو منديل على الارض اهو ينفع كده؟ منديل اهو. تاني.